قلبه قلبه المنظر ده يحكي قبالكم. الله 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 الله. اقوى كب كيك بالعراق علي كيكي جاب لكم، قسما بالله راح تقولوا لي رحم الله والديك علي كيكي. بيها ريحه عالمية، ملالي راح اجرب الكرز والحج راح اجرب الكاكاو. ادخل عليها حجي ساهر وجرب لي الطعم التاريخي واعطيني رايك، لا تجامل الله فوقك. عليها ملالي واعطيني رايك بالطعم مال الكيكه التاريخية. هاي المتعة قبالكم. الله الله. بس باعوا لي الحشوه اللي بداخلها، قسما بالله توقع منا ومنا والريحه عالمية. هذا كب كيك العائلة، منتج وطني لازم كنا نفتخر بيها. الفراوله وهذا النوتيلا والكرز وال pistachio والمشمش. ال package مالته خيالي مثل ما تشوفون، والقطعه مالته حرامات ما تنباع بل بدينار 4 شكل. علاوي لا تقول لي هاي بربع. لكن شنو ابو بنين تموت. والله يابا عاشدك على طعم طيب. راقي ابو بنين والله كلش طيب. راح ابيع سعر القطعة بربع دينار، وال box ب 24 قطعه ب5 نكات، واقدر اسوي لكم شكل ب 5000 دينار بالله الكريم بفلس ونص، والكميه خير من الله. واللي يريد المنتج جملة على هذا الرقم، واللي يريد وكالة باي محافظة على هذا الرقم، والكميه خير من الله. دزل يا ابو جلده.